تعالوا نختم الكلام كده بقى في حج القلوب بالتحليق، حلق بقى شعر الرأس. أما التحليق بقى في حج القلوب بقى فده حاجة حلوة خالص. التحليق مش بس إنك تقص جميع شعرك، التحليق يا سيدي ليس معناه في حج القلوب إن أنت تقص شعرك، لكن التحليق في حج القلوب إنك حلقت رأسك فأنت من المحلقين، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو إلى إيه؟ للمحلقين، اللهم ارحم المحلقين. ومن سيحلق رأسه كلها فيدعو لهم أول مرة ثم يدعو لهم ثاني مرة ثم يدعو لهم ثالث مرة، فقالوا يا رسول الله والمقصرين؟ قال والمقصرين. التحليق أصلا هو إزالة كل الأذى، إزالة الحجب عن قلبك. يبقى معنى التحليق هنا إيه؟ إن أنت تزيل الحجب عن قلبك، فتزيل كل الحجب اللي بينك وبين الله، يبقى تزيل كل المشاعر وكل الأسى وكل الأشياء التي بينك وبين الله سبحانه وتعالى. ولذلك هتبقى من أهل التحليق لما تزيل عن قلبك كل حجاب. حجاب إيه؟ وهم أن الله سبحانه وتعالى لا ينظر إليك، يلا احلق ده عن قلبك زيله. وهم أن الله سبحانه وتعالى يتربص بك، زيله عن قلبك، زيله، الله لا يتربص بك. وهم أن الله سبحانه وتعالى ينتقي بعض خلقه وينظر إليهم، زيل هذا. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، زيل ده، ادعي ادعي وانت وحلق، زيل الأذى عن قلبك، زيل الحجاب عن قلبك، حلق كمان، شيل الوهم كمان أن الله سبحانه وتعالى عنده فرصة أخيرة وانت فرصتك راحت، زيل الفرصة الأخيرة من على قلبك، الله واسع. زيل كمان وهم أن الله سبحانه وتعالى سيسلبك وانت فقير، أن الله سبحانه وتعالى، زيل ده، انت اللي عندك حجاب. زيل أن الله سبحانه وتعالى سيبخل عليك، زيل كل الأوهام دي. لما تزيل كل الأوهام دي يبقى إيه اللي حاصل؟ يبقى رأسك مالها؟ رأس قلبك اللي هو، ما هو إيه اللي حاصل؟ تعالوا نتأمل ليه كده؟ إحنا بنحلق إيه؟ بنحلق رؤوسنا. وإيه الرأس هنا؟ يعني إيه الأساس؟ وإيه الأساس بتاع، وإيه الأساس بتاع ذاتك؟ القلب. ألا إن في الجسد لمضغة لو صلحت صلح الجسد كله ولو فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. فحلق الحجاب عن قلبك، يعني أزيل، زيل الحجب عن قلبك. إيه أكتر حاجة تزيل بيها الحجب عن قلبك؟ أول شيء تذكر نعمة الله عليك، الحمد. تاني حاجة الاستغفار. تعالوا كده نعدد نعم الله على قلوبنا ونحمد ربنا ونقول له الحمد لله على نعمك، على نعمك الظاهرة والباطنة. استغرقوا في حمد نعمة الله، ولئن شكرتم لأزيدنكم. مش الشعر بيطلع تاني لما تحمد الله على نعمته؟ يعيد لك النعمة وأكثر. شيء زيل الحجاب عن قلبك إن أنت محروم، زيل، هذا وهم، هذا كذب، هذا كذب، أليس الله بكاف عبده؟ زيل، زيل هذا الوهم. احلق بقى عشان بعد كده إيه؟ تتحلل. احلق، احلق، احلق كمان، زيل كمان حجاب إن أنت عبد ما عندكش رصيد. ابعد، ابعد عن إن أنت تعبد الله بالرصيد. أنت عبد، أنت سعيد بالعبودية. أعظم شيء عندك هو حبك لله سبحانه وتعالى، هو ده أعظم ما تملكه بينك وبين الله. زيل كل ده، زيل ده، زيل، زيل كل الحقوق دي. فيا سيدي تعال نحج بقلوبنا، هذه ساعات باقية قبل ما ينتهي يوم عرفة. تعالوا نحج بقلوبنا ونقبل على الله سبحانه وتعالى، نقبل على الله بغير وهم، نقبل على الله بحمد نعمته،
نقبل على الله سبحانه وتعالى بالاستغفار، ثم نقبل على الله سبحانه وتعالى بالانكسار، انكسر لله، تذلل له. اوعى يوم عرفة يمشي من غير تذلل. ثم ماذا؟ ثم خلوة تتذوق فيها طعم الأنوار، ده اللي هيحليك تتخلص من كل حجبك، خلوة مع الله سبحانه وتعالى تستقبل بها أنوار الله سبحانه وتعالى. لأنك في الحقيقة إذا لم تذهب إلى مولاك وأنت على هذا الحال، كيف تتأكد أنه قد زال عن قلبك الحجاب وأنه قبلك في ساحته، ساحة الوهاب؟ يا عبد الله، أقبل على الله سبحانه وتعالى واستقبل هذا اليوم بهذا الفرح، بأن قلبك قد حج إلى الله سبحانه وتعالى. وتعالوا ندعو الله سبحانه وتعالى ونقول: اللهم إنا نعلم أنك تنظر إلى قلوبنا التي انكسرت لما لم نستطع أن نذهب إلى بيتك الحرام، ولم نكن وسط الحجيج نقف على عرفات، ولكننا نعلم أنك تعرفنا، نعلم أنك ترانا، نعلم أنك ترى ما في قلوبنا، نرى أنك ترى أفئدتنا، نعلم أنك ترى حاجاتنا، وعلمك بأحوالنا يغنيك عن سؤالنا، لكن علمك بأحوالنا لا يغنينا عن سؤالك. اللهم إننا نسألك بحق الهبات التي تتنزل من عندك الآن على أهل المشهد وعلى أهل الموقف، أن تجعل هذه الساعة وقفة تشهد لنا عندك. اللهم من كان منا قد نزل على قلبه حجاب، فأزل الحجاب وافتح الباب، افتح لنا كل الأبواب واعطنا بغير حساب. لا تدع واحدا منا في هذه الساعة له حاجة إلا وقد قضيتها. نعلم أنك تعرفنا، ونعلم أنك تعرف حاجاتنا، ونعلم أنك تحب أن تجبر خواطرنا. فيا جبار الخواطر اجبر خواطرنا، ويا مجل النواظر نور قلوبنا، ويا صاحب العطايا العطرة عطر أفئدتنا بقربك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك ألا تخرجنا من هذا اليوم إلا وقد بسطت لنا عندك محبتك. اللهم هذا موسم محبتك الذي تجود فيه بعطايا رضاك وودك، وتفتح فيه خزائن فضلك وعطفك لأهل حبك. فأسألك أن تجعلني في يوم عرفة من أهل الغفران والسعادة والبشر، وتحفظ قلبي من كل وجع وأذية وشر، وتكرمني بالسعة في حياتي حتى أذوق بها حلاوة معيتك في كل نفس من أنفاسي مدى العمر. اللهم يا سامع الصوت اجبر خواطرنا، واجعلنا في رضاك، واجعلنا نخرج من يوم عرفة وقد عرفناك بجميل عطاياك وجميل وصلك يا رب العالمين. يا أكرم الأكرمين، أعفو ووسع وأسعد وأكرم بفضلك يا أكرم الأكرمين.